بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. إذا عندنا فيديو ديال هاد الشقة فيه واحد دقيقة مصور بالطول والباقي كامل بالعرض. إذا قبل ما نبداو نشوفوا الفيديو، كنبغي بالجميع اللي شاف هاد الفيديو وبالأخص هاد الفيديو يدير عليه واحد like ويدير لنا تعليق ويبارطاجي، الله يجازيكم بخير. حاولوا نطلعوا هاد الفيديو إن شاء الله لأكثر من 10,000 vues، الله يجازيكم بخير، عاونونا في هاد القضية. ومرحبا بالجميع، واللي عنده شي بارتما بحال هادي سواء في الدار البيضاء أو لا خارج الدار البيضاء، ما عليه إلا يتواصل معنا بالرقم ديال القناة اللي شفتو في أول فيديو. غادي نخلي لكم الرقم ديال مول هاد البارتما، غادي تواصلوا معاه، الرقم ديالو غادي تلقاوه في الفيديو، في هاد الفيديو هذا النيت، هو رقم ديال صاحب الشقة، هو رقم ديال مول هاد البارتما هادي. إذا على بركة الله نبداو الفيديو من الدروج. إذا بقاو مورانا الدروج والمدخل ديال البارتما هو هذا، جات في عمارة كل طابق فيه جوج ديال الشقق. إذا جوج ديال الشقق فقط، الشقة راكم شفتو ديال الجيران، وحنا دابا الدروج هما مورانا، والعمارة كاملة هاد العمارة فيها 6 ديال الشقق بما فيهم هادي، كاين جوج في الطابق الأول، جوج في الطابق الثاني، وجوج في الطابق الثالث. وتحت العمارة كاين مرآب، كاين la cave ديال السيارات. إذا هذا هو المدخل. إذا كاين هذا المقطع القصير اللي فيه الفيديو بالطول، لكن الفيديو كامل راه بالعرض. إذا هنا هذه طواليت خاصة يعني ب les invités، بالضيوف، هي جات حدا الصالون. إذا هذا صالون كبير، البرطمة عندها جوج ديال الواجهات، المساحة ديالها كبيرة. غادي تشوفوا بأن الصالونات كبار، كوزينة كبيرة، الغرف كبار. حي جميل، حي راقي، الناس اللي كتقلب على ال calme، كتقلب على الهدوء، كتقلب على يعني اللي بغى يرتاح، فهذه شقة جات في موقع ممتاز. بقاو معنا في آخر الفيديو غادي نعطيكم المعلومات كاملة ديال هاد الشقة، يعني المنطقة ديالها وكل شيء. إذا هذا صالون كبير، برطمان راه ماشي سكن اقتصادي. إذا هنا صالون كبير تبارك الله. كاين هنا هاد ال séjour، لاحظوا ال séjour تا هو كبير تبارك الله. لاحظوا في هاد الجلسة اللي شفتو دابا فوتويات بالأخضر. إذا في هاد الجلسة هادي فوتويات هنا تبارك الله، séjour تا هو كبير تبارك الله. برطمة فيها 3 ديال الغرف وهاد الصالون، حتى اللي بغى يدير جوج ديال الصالونات وجوج ديال الغرف فراه ممكن. إذا هانتوما هاد الدروج هما هادو، دروج نقيين، كوزينة كبيرة تبارك الله، هي تلاحظوها واسعة تبارك الله، لاحظوا اتساع كبير، فيها salle à manger وفيها البالكون. تلاحظوا الصالون فيه جوج ديال الشراجم، كذلك كوزينة فيها جوج ديال الشراجم. إذا على شكل بالكون نتوما تشوفوه. إذا ما تنساوناش ديروا لنا like j'aime. هاد الفيديو بالضبط أنا ما عمري ما طلبت لكم، لكن هاد الفيديو فيديو بالضبط أنا بغيت هاد الفيديو يطلع، les vidéos يطلع، لأن كاين واحد الظروف اللي بغيت أنا هاد الفيديو يطلع يوصل للشاري إن شاء الله في أقرب وقت. إذا هنا برطمة جات في الطابق الثالث، وهاد العمارات هانتوما كتلاحظوا فيهم 3 ديال الطوابق فقط. إذا هذه غرفة النوم. وها ال placard encastré. المساحة ديال هاد البارتما 114 متر، 114 متر، جات في الطابق الثالث. إذن هذه غرفة أخرى دايرين مواليها جليسة كما كنقولو، هذه هي فين كيجلسو. تلاحظوا بأن كل غرفة عندها جوج ديال الشراجم، الصالون عنده جوج ديال الشراجم، الغرف عندهم جوج ديال الشراجم، الكوزينة عندها جوج ديال الشراجم، وهذه حاجة محمودة. إذا هنا كتشوف الجردة، ها هي الواجهة، الواجهة الأولى كتشوف الجردة، الواجهة الثانية كتشوف الشارع. وهاد الغرفة حتى هي بالبلاكار، ها هي واضحة. إذا كاين واحد الحمام آخر كبير، الحمام الثاني كبير جا ما بين الغرف، وهذاك هو يعني نحسبوه حمام ديال أفراد العائلة، هو في الجنب. إذا هو هذا، ها هو، وفيه البانيو baignoire. إذا وبقات الغرفة الثالثة غادي نشوفوها. إذا فهاد الشقة للبيع بواجهتين في كاليفورنيا قرب شارع القدس، بالضبط في إقامة شرف. العمارة جات فيها جوج ديال الشقق في كل طابق، مجموع 6 ديال الشقق، وجات بالضبط هاد البارتما هادي ولا هاد العمارة جات حدا مقهى فراغولا. يعني البارتما كتكون من صالون، 3 ديال الغرف، séjour، وجوج ديال الحمامات. المساحة ديالها 114 متر، الثمن 130 مليون قابل للنقاش، وجات في الطابق الثالث. إذا ما تنساوناش دعمونا ب like، المعلومات واجدة. مول البارتما الرقم ديالو هو اللي شفتوه في الشاشة، ودعمونا ب like و j'aime. إذا في الأخير ما بقى لنا إلا نودعكم على أمل اللقاء بكم في فيديو قادم إن شاء الله. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وإلى فرصة قادمة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.